شويخ من أرض مكناس وسط الأسواق يغني، وش علي أنا من الناس وش على الناس مني. مرحبا بيا عندكم في مدينة مكناس الإسماعيلية المعروفة بتاريخها العريق وأبوابها الكبيرة التي تجمع بين الأصالة والحضارة. بمناسبة 20 عام ديال العشرة النقية مع ماجيكس، قررت أنها تحط الرحال ديالها في مدينة مكناس الإسماعيلية. غادي نجيو غادي ندقوا بابكم، واللي غادي يتواجد عنده سائل ماجيكس ماتيك سواء كان ديال 3 يترو أو لا ديال 5 يترو بأي عطر إن شاء الله غادي يربح معنا سلسلة ديال الذهب. والحاجة المزيونة في هادشي كامل أن ماجيكس ماتيك غادي يربحكم عمرة، ولكن الشرط شنو هو؟ لازم تشاركوا في القرعة إن شاء الله. فمرحبا بيا عندكم اليوم إن شاء الله. قريب. السلام عليكم. وعليكم السلام. تبغي تصور معنا لاله؟ مرحبا. قرب عندي. تفضل عندي يا لاله. مرحبا. مرحبا، تفضل عندي. بعدا بنحطك في الصورة، حنا قافله ماجيكس عاملين واحد ال tour هنا في مدينة مكناس، توجد عنده سائل ماجيكس ماتيك باي عطر سواء كان ديال 3 يترو ولا 5 يترو، غادي يربح معنا سلسلة ديال الذهب. عندك ولا ما عندكش؟ مرحبا، عندي. نشوف. 5 يترو دايما كنستعملوه. بصح نشوف. مرحبا. مرحبا. قالت عندها هو سخنوا ليدكم. صلاة وسلام على رسول الله. إلى جا إلى جا سيدنا. مبروك لاله، ربحتي معنا السلسلة ديال الذهب. ايوا سخنوا لي الطرح. علاش بالضبط كتاخذ سائل ماجيكس؟ كناخذ ماجيكس على حساب الريحة وعلى حساب الطبيعة، ما تيبقاوش الحوايج. دينا تبارك الله لا يعلى عليه. تبارك الله عليك يا الحوايج لاله. كيخرجوا مزيانين. الحقيقة راه خصو يبقى لنا ما يتبدلش. إن شاء الله وحنا ما غاديش يبدل. نبدلوه. الحلقة ديال اليوم الثالث، لكن الربح باقي ما تقاداش. حقيقة والله ما سخيت بكم، ما سخيتش بناس مدينة مكناس. قافلة ماجيكس مازال مستمرة، إن شاء الله انتظروها في مدينة جديدة مع ربح جديد. نتلاقاو في الفيديو الجاية باش نكتشفوا شكون الفائز أو الفائزة من بين الناس اللي جاو عندنا القافلة وجابوا معاهم سائل ماجيكس ماتيك 3 أو 5 لتر، واللي كانت عندهم الفرصة باش يشاركوا في السحب ديال القرعة للفوز بالعمرة. حظ سعيد للجميع.